الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق إمام المرسلين وعلى آله وأصحابه المفلحين الصادقين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فالتقوى سبيل الفلاح وطريق النجاح. قال الله تعالى: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. عباد الله، الإسلام دين الطهارة والنظافة بأشمل معانيها، حيث حرص على نظافة العقيدة من الشرك والبدع، ونظافة الأخلاق من الفواحش والرذائل، ونظافة اللسان من الفحش والشتم، ونظافة البدن والثياب من الأوساخ والأقذار، إضافة إلى الحرص على نظافة البيت والمسجد والطريق. فجعل أعظم الذنوب الشرك الذي لا يغفر. قال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وجعل من سمات المسلم السلامة من سيء الأخلاق في الأقوال والأعمال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن بالطاعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. وجعل من نظافة البدن والثياب سببا لمحبة الله تعالى. قال تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وأثنى جل وعلا على أهل مسجد قباء فقال: فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أيها المؤمنون الطيبون الطاهرون، إن من صفات الله الجمال، جمال الذات وجمال الصفات وجمال الأفعال وجمال الأسماء. قال الله تعالى: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل ويحب الجمال. رواه مسلم. وندب إلى لبس أفضل الثياب عند الذهاب إلى المسجد، حيث قال الله تعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. وحذر من أذية المصلين في مساجدهم بسوم أو بصل أو غيره. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا، أو قال: فليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته. وجعل إماطة الأذى من الإيمان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وتأملوا أثر من أزال شيئا مما يؤذي الناس في طرقاتهم وأخلص في ذلك لله تعالى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله له فغفر له. أقول قولي هذا وأستغفر الله من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد تعظيما لشأنه، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بتوفيقه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. وبعد، فأيها المؤمنون، إن أذى الناس أمام بيوتهم أو في طرقاتهم وأماكنهم العامة فيه وزر وعقاب. فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا اللعانين.
قالوا ومن لعانان يا رسول الله؟ قال الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم، واللعانان هما أمران جالبان للعنة أو هما رجلان ملعونان يلعنهما كل من يمر بالطريق. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير الورى وأفضل من وطي الثرى كما أمركم بذلك المولى جل وعلا. قال تعالى قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك وأنعم على محمد بن عبد الله أبي القاسم ما تعاقب الجديدان وتعابت المواسم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين سادتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس الكرب المكروبين واكشف غم المغمومين واجبر كسر المنكسرين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أجرنا في مصائبنا واخلفنا خيرا منها يا رب العالمين. تعادلوا عباد الله، فإن الله أمر بقوله: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.